أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اخوتی و اخوات العرب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ كنت أود أن أخاطبكم اليوم بإيجاز بالأردية وأن يترجم كلامي ترجمة فورية إلى العربية، ولكن بإلهام من السيد محمد شريف عودة وإخوة آخرين قررت أن أقرأ الترجمة العربية لرسالتي هذه، فأهمية هذا اليوم دفعتني لأنال حظا من فیض و برکات لغت سیدی و متاعی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و صحیفۃ اللہ الآخرۃ الکاملہ، فاذکرا لکم بنفسی اہمیت هذا اليوم بهذه اللغة المبارکہ۔ ان هذا اليوم یوم عظیم یجعلنی اجول بمخیلتی وأعود 14 قرنا إلى الوراء فأرى مجلسا يجلس فيه سيدي ومتاعي محمد صلى الله عليه وسلم في مسجد النبوي في المدينة المنورة بين صحابته المخلصين رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين، يقسم لهم من مائدة العلوم والمعارف والثمرات الروحانية. كانت قلوبهم فياضة يقينا بغلبة الإسلام وازدهاره وظهوره وانتصاره وبتحقق القدر الإلهي المتعلق بالغلبة الأبدية لهذه الشريعة الأخيرة. وفي هذه الحالة نزلت البشرى التالية لتزيد القلوب المليئة باليقين يقينا، وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. عند ذلك سأل أحد الصحابة سيدي وحبيبي مرة بعد أخرى أمن يكون هؤلاء الآخرون. أما بقية الصحابة فقد استمعوا بإصغاء تام عاملين أن يطلعهم صلى الله عليه وسلم على أولئك السعداء الذين سيحظون بالشرف، وآخرين منهم لما يلحقوا بهم حيث يلتحقون بالصحابة الكرام. فصمت النبي صلى الله عليه وسلم برهة، ثم وضع يده الشريفة بكل حنان على كتف سلمان ذلك الفارسي من بين العرب العاربين، وقال لو كان الإيمان عند الثريا لناله رجل من هؤلاء. ومع عظم هذه البشرى وما تحمله من نبوءة كبرى فقد فهم الصحابة الكرام بهذه الكلمات أن الله تعالى قد قدر لهذا الدين بعد الغلبة والظفر والانتصارات زمانا من الزوال والانحطاط لا يبقى فيه من الإسلام والإيمان إلا اسمهما، وسيكون المسلمون فيه من الذين يقولون ما لا يفعلون. ولكن الله تعالى أنزل هذه شريعة الكاملة لتدوم إلى يوم القيامة، ولم ينزلها ليبتعد الإسلام معلقا بالثريا. فقد بشر النبي صلى الله عليه وسلم ببعثة رجل فارسي يعيد الإيمان إلى هذه الدنيا ثانية ويقيم جماعة يطابق فعلها قولها وتكون خاضعة لحكم القرآن موسرة الدين على الدنيا مستعدة لتقديم كل تضحية لإقامة حكم القرآن الكريم كالصحابة الكرام. وبذكر هاتين
المرحلتین دل النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی عمق معانی وآخرین منہم لما یلحقوا بہم وعرفنا علی العظمت والشوکۃ التی ینالها الاسلام فی آخر الزمان بفضل اللہ تعالی فقط شہدنا تحقق هذه النبوة فبعد مرور عصر الانحطاط والظلام رأینا ان عصر النشأۃ الثانیۃ للاسلام قد ابتداء وانبرأ بجمیع آیاتہ الکبریٰ وفقا لنبوت خیر الورا صلی اللہ علیہ وسلم وقد ابتداء هذا العصر فی الثالث والعشرین من آذار عام 1889 مبرهنا على صدق الصادق المصدوق النبی الامین محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین فی آخر الزمان ایضا وقد تحققت فی هذا العصر کل الآیات والنبوات التی من ضمنها آیت عظیمۃ ظہرت فی السماوات وہی الخسوف والکسوف فی رمضان وفقا للأوقات المحددۃ من سید الکائنات وہی آیت لم تکن من قبل لانسان وقد جاءت کبرہان علی عظمت هذا الخادم الصادق والمحب المخلص للنبی العدنان وبها قد ثبت صدق النبی صلی اللہ علیہ وسلم وصدق ذلك المبعوث وقد ظہرت فی الشرق تارة وفی الغرب تارة لتكون شہادة لسیدی ومطاعی اشرف الخلق وخاتم النبیین ويتحقق بها قول اللہ تعالی فی الکتاب المکنون وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا ولکن اکثر الناس لا یعلمون وما ان هذه الآیۃ قد ظہرت دلیلا علی صدق ذلك المبعوث الا انها فی الحقیقت دلیل علی ان اللہ تعالی قد قضى ان یقیم حکم النبی صلی اللہ علیہ وسلم و شریعتہ فی الشرق والغرب بل فی کل بقعۃ من بقاع العالم ویخبر انہ لیس ہناک دین حی علی وجہ الارض الا الاسلام ولیس ہناک نبی حی الا محمد خیر الانام علیہ افضل الصلاۃ و ازکی السلام فیا اخوت الاحبہ هذه ہے اہمیت هذا اليوم حیث شرف اللہ تعالی حضرت مرزا غلام احمد القادیانی علیہ السلام لتفانیہ فی حبہ لسیدہ و مطاعہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یکون مسیحا موعودا و مہدیا معہودا وینشئ جماعت الآخرین من الاطہار الصلحاء المخلصین لیلحقہم بالاولین ولیأخذ منہم البیعۃ علی ان یبذلوا کل تضحیۃ بالنفس والمال والوقت فی سبیل النشأۃ الثانیۃ للاسلام ولرفع رایۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم خفاقۃ فی کل انحاء العالم اننا نشہد ان سیدنا محمد رسول اللہ خاتم النبیین ونولنا ان مہمتنا ہی ان نعرف العالم علی کمالاتہ ونترک نقش خاتمہ علی قلب کل انسان لکی یصبح خادما لحضرتہ صلی اللہ علیہ وسلم فهذه مہمۃ التی وکلت بالمؤمنین بالمسیح الموعود والمہدی الموعود لیست بالیسیرہ فنحتفل بهذا اليوم لکی یدفعنا الى مراجعات انفسنا ومحاسبتها واستعراض حالتنا العملیہ
وأن نسعى جاهدين لنكون جزءا من الآخرين الذين بشر عنهم النبي صلى الله عليه وسلم في مجلسه وقال بأنهم سيلتحقون بالأولين فينبغي ألا نرتاح ما لم ناشر العالم كله عند قدم النبي صلى الله عليه وسلم إنها ليست بمهمات يسيرة هذه التي عهدها الله تعالى إلينا بعد الإيمان بالمسيح الموعود والمهدي الموعود عليه السلام فيا أيها السعداء من العرب الذين آمنتم بهذا الخادم الصادق للنبي صلى الله عليه وسلم وتعهدتم بإنجاز هذه المهمة العظيمة بلغوا بكل حكمة جميع المسلمين ولا سيما أولئك الذين يتكلمون بلغة هذا النبي الأخير ولا أحب إلى الله تعالى والذين يعرفون لغة الكتاب الكامل وشريعة الأخيرة قراءة ونطقا وفهما بلغوهم جميعا أن بقاءهم ورقيهم في أن يجتمعوا على يد المسيح الموعود ويصبحوا ملة واحدة كونوا أنصار المسيح الموعود بنقلكم لعاته وحرقته إلى بني قومكم داعين إياهم تعالوا نرفع متحدين معا راية النبي صلى الله عليه وسلم خفاقة عالية في العالم ونجعل بلدا بعد بلد وقوما بعد قوم وإنسانا بعد إنسان خادما وخاضعا لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأقدم إليكم الآن من أجل البركة والتذكير تلك الرسالة التي كان إمام الزمان المسيح الموعود والمهدي الموعود قد وجهها إلى العرب يقول حضرته عليه السلام السلام علیکم أيها الأتقياء الأصفياء من العرب العرباء السلام علیکم یا أهل أرض النبوة وجيران بيت الله العظمى أنتم خير الإسلام وخير حزب الله الأعلى ما كان لقوم أن يبلغ شأنكم قد زدتم شرفا ومجدا ومنزلا وكافيكم من فخر أن الله افتتح وحيا من آدم وختم على نبي كان منكم ومن أرضكم وطنا ومعوا ومولدا وما أدراك من ذلك النبي محمد المصطفى سيد الأصفياء فخر الأنبياء وخاتم الرسل وإمام الورى قد ثبت إحسانه على كل من دب على رجلين ومشى وقد أدرك وحيه كل فائة من رموز ومعان ونكات ولا وأحيا دينه كل ما كان ميتا من معارف الحق وسنن الهدى اللهم فصل وسلم وبارك عليه بعدد كل ما في الأرض من القطرات والذرات والأحياء والأموات وبعدد كل ما في السماوات وبعدد كل ما ظهر واختفى وبلغه منا سلاما يملأ أرجاء السماء طوبى لقوم يحملوا نير محمد صلى الله عليه وسلم على رقبته وطوبى لقلب أفزع إليه وخالته وفي حبه فناء يا سكان أرض وطاعته قدم المصطفى رحمكم الله ورضي عنكم وأرضى إن ظني فيكم جليل وفي روحي للقائكم غليل يا عباد الله وإني أهن إلى إيان بلادكم وبركات سوادكم لأزور موطئ أقدام خير البراء وأجل كهل عيني تلك السرى ولأزور صلاحها وصلحاءها ومعالمها وعلماءها وتقر عيني برؤية وليائها ومشاهدها الكبرى فأسأل الله تعالى أن يرزقني رؤية سراكم
ویسرنی بمرآکم بعنایت العظمی یا اخوان انی احبکم وحب بلادکم وحب رملہ طرقکم و احجار سکککم و اوسرکم علی کل ما فی الدنیا یا اکباد العرب قد خصکم اللہ ببرکات اسیرہ و مزایا کثیرہ و مراحمہ الکبریٰ فیکم بیت اللہ التی بورک بہا ام القری و فیکم روضۃ النبی المبارک الذی اشاع التوحید فی اقطار العالم و اظہر جلال اللہ وجل وکان منکم قوم نصر اللہ ورسولہ بکل القلب و بکل الروح و بکل النحا و بذلوا اموالہم و انفسہم لاشاعۃ دین اللہ و کتابہ الازکی فانتم المخصوصون بتلک الفضائل ومن لم یکرمکم فقد جار واعتدی یا اخوان انی اکتب الیکم مکتوبی ھذا بکبد مرزوزہ و دموع مفزوزہ فاسمعوا قولی جزاکم اللہ خیر الجزاء ثم یقول وانی معاکم یا نجباء العرب بالقلب والروح وان ربی قد بشرنی فی العرب والہمنی ان امونہم و اریہم طریقہم و اصلح لہم شؤونہم وستجدنی فی ھذا الامر ان شاء اللہ من الفائزین ایھا الاعزاء ان الرب تبارک و تعالی قد تجلی علی لتأیید الاسلام و تجدیدہ باخص التجلیات و منح علی وابل البرکات و انعم علی بانواع الانعامات بشرنی فی وقت عبوس للاسلام و عیش بوس لامت خیر الانام بالتفضلات والفتوحات والتأییدات فصبوت الی اشراککم یا معاشر العرب فی ہذہ نعم وکنت لہذا اليوم من المتشوفین فہل ترغبون ان تلحقوا بی للہ رب العالمین ھذا نظر یسیر من رسالتہ الفیاضۃ بالحرقۃ والمواساۃ والحکمہ لو قبل اليوم مسلم العالم عامۃ والعرب خاصہ رسالۃ ھذا الخادم الصادق للنبی صلی اللہ علیہ وسلم ولبوا دعوت لتحولت حالت البلاد الاسلامیۃ الباعثہ علی القلق اليوم الی بشائر و رحمات و مسرات وفق اللہ تعالی المسلمین جمیعا والعرب خاصہ لتلبیہ ھذا النداء حتی یبہر وجہ الاسلام المنیر ھذا العالم ثانیۃ بشان نظیم فیتعرف الی اللہ الواحد الاحد اللہم انصرنا ووفقنا لاداء واجباتنا حتی نرى فی حیاتنا غلبۃ الاسلام علی الدین کلہ آمین یا رب العالمین.